مما يتعلق بهذه الآية ما وقع لعمر بن عبد العزيز رحمه الله لما احتضر. ابن عبد العزيز تعلم أنه مات مسموما رضي الله عنه في مدته تلك التي كان يعالج فيها السم في مرضه الذي مات فيه. دخل عليه مسلمة بن عبد الملك ابن عمه وأخو فاطمة زوجته، فقال له: يا أمير المؤمنين، تركت أولادك لا عائل لهم، لم توصي ما عندك شيء أنت، ولم توصي بهم إلى أحد، فهذه 100,000 دينار وصية له. فقال عمر: يا مسلمة، أو خير من ذلك، تردها من حيث أخذتها. فقال مسلمة: جزاك الله خيرا يا أمير المؤمنين، لقد ألنت لنا قلوبا قاسية وتركت لنا في الصالحين ذكرا. فقال لهم: ادعوا لي بنية، فجاءوه يزيدون على 10 كلهم صغار، فنظر إليهم فغرقت عينه بالدموع وقال: أفدي نفسي أفدي بني بنفسي، صبية صغار تركتهم ولا عائل لهم. بلى قد تركت لكم خيرا كثيرا يا بني، إنكم لن تلقوا رجلا من العرب أو من ذمتهم إلا ورأى لكم فضلا عليهم. يا بني إني فكرت في أمري وأمركم فرأيت فنظرت، إما أن تفتقروا ويدخل أبوكم الجنة، أو تستغنوا ويدخل أبوكم النار، وكان أحب إلي أن تفتقروا ويدخل أبوكم الجنة. ثم قال: اخرجوا عني. فخرجوا جميعا، وخرجت فاطمة وخرج مسلمة، وبقوا عند الباب فسمعوه يقول: مرحبا بهذه الوجوه التي ليست وجوه إنس ولا وجوه جن. ثم تلا: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. ثم هدأ الصوت فقال مسلمة لأخته: إن صاحبك قد قبض. فكان ذاك آخر كلامه رحمه الله.